السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من اليوم ما تبقاش تشري كاوكاو مهرمش او اللوز مهرمش، غادي نجيب بطريقة سهلة ومبسطه. كنجيبو كاوكاو كنفزكو واحد شوية، يعني حتى كيبقى شوية لاوي، كنشفوه واحد شوية من الماء، كنديرو في واحد الروبو كنبقاو عليه غير هكا 1 2 3، يعني حتى كنوصلوا الحجم اللي بغينا، يعني غير ضربه ضربه، ماشي كنزلوا عليه دقه واحدة. صافي ها هو كنكمل الكمية، انا درت غير كمية قليله، هذا طريقه سهلة وبسيطة. كنديرو في واحد اللاطه، كنديرو في الفران غير نشف واحد شوية من الماء ديالو، واحد 2 دقائق ولا 3، يعني عينك ميزانك. بعد هو من بعد ما نشف كندير في واحد البوصيار يكونوا عيونو واسعين. هنايا كنعزلوا الكاوكاو اللي كيكون شوية concassé غليظ، كاوكاو او اللوز، يعني نفس الطريقة. وهنا اللي بقى حتى هو غادي نديرو في واحد الغربله عيونه شوية واسعين، ماشي بزاف بحال البوصيار. هذا كيعطيك كاوكاو مهرمش يعني متوسط. هنا كيعطيك حبه على اختها، يعني بدون عناء، يعني في ظرف 5 دقائق دير الكمية اللي بغيتها. هذا هو الشكل ال concassé الغليظ، هذا ال moyen، يعني بالصحة والراحة.